عددوا أنبياء الله تعالى الذي ورد اسمهم في القرآن الكريم. نبدأ مع بهاء. محمد. صح. عايدة. شريف. طبعا شريف بركي. كمان عم تجرب تخلص حالها عايدة. صاروا سؤالين عم تجرب تخلص حالها.